ايوا الاخوان بقاو حاطين علينا المنتخب المغربي، ما المنتخب المغربي حتى تعادلنا. صافي دابا الاخوان مرتاحين. بالنسبة للعرب الاخرين اللي من نهار بدات هاد البطولة ديال كاس افريقيا هما كيتعادلوا، صافي دابا ارتحيتوا، وحنا حنا ولينا بحالنا بحالكم، يعني حنا تعادلنا واخيرا تعادلنا. واحسن رد على اللقطة هذه ديال المنتخب تعادل هي خوتنا هذه اللي شراوه الماتريكس مان. خويا قراو على راسكم. لا حنا بغينا نسقط. يلا ضد فيك انت، ضد فيك انت. ولا كنت راجل سقط معاه. لا لا لا، ماشي لك شي راجل، راه خاصك دير هذا المجهود، حيت حنا كاملين، حنا رباعي، خصنا ننجحوا كاملين. وإلا نجحتي انت غنجريو. حنا سقطنا، هذه راه ماشي صافي بالك. الاخوان، فهمتيني قلت لك صافي كلشي علاش هذاك الشيء ربح، وكانوا متوقعين اننا غادي نربحوا ولكن تعادلنا. ودابا الاخوان دخلوا نيشان مباشرة نهضروا واحد شوية على المباراة ديال المغرب والكونغو اللي تعادل فيها المغرب مع الكونغو 1-1. بطبيعة الحال في الاول الناس كانوا كيقولوا الحرارة الرطوبة، الحرارة الرطوبة، ولكن واش بنادم نيت عارف يعني درجه الحرارة ودرجة الرطوبة. واحسن دليل على هادشي هذا اخوان هو بعد ما لعبوا اللعبة 10 دقائق فقط غادي نشوفوا كيولوا واش دايرين. تفرج معايا، ضرب لي الحكيمي كيفاش ولا داير اصاحبي من ورا 10 دقائق ديال اللعب. يعني بزاف ديال الناس جالسين في ديورهم تيقول لك علاش من حرارة ولا من الرطوبة ولا، المهم الفكرة ما وصلاتهمش، ما عارفين زعما شنو واقع تما بالضبط. ولكن الاخوان بالنسبة لي انا هي احسن لقطة هي ديال داك خونا فاش بغى يشري البيرانتي علينا. واش شفتوا معايا؟ واش الناس تتفرجوا ماتش واش خونا كيترعد ولا ما شفتوش؟ المهم بونو الهيبة ديال بصح، فهمتيني، بحال بان لي شي سبع مطاكي تما، وهاد خونا هذا غيعاود يدير لنا اعاده التمثيل لداكشي اللي وقع. تفرج معايا. I'll destroy everything and everyone. ترى خونا فهمتيني، خونا كيترعد ما فيهاش. ولكن بعد ما صار الماتش بطبيعة الحال، اللعابه كان خرج سايس ونايف اكرد. المهم قلبت هذاك الفيديو ديال سايس ما طلعش ليا، نخليكم بعدا مع شنو قال نايف اكرد في المقابلة ديالو مباشرة مور الماتش على الاجواء واللاعبات. انتهت المباراة بنتيجة تعادل للفريق الوطني أمام منتخب الكونغو الديمقراطية. مباراة كانت صعبة في ظروف مناخية أصعب. معنا نايف أكرد. نايف، مباراة لم تكن سهلة، من الصعب على أي منتخب في العالم لأنه يلعب في ظروف مناخية مماثلة وضد منتخب engagement physique exceptionnel اليوم اللي هو منتخب الكونغو الديمقراطية. حنا عارفين، كنا عارفين الماتش يكون صعيب، حاولنا ندربوا في نفس التوقيت ديال المباراة. شنو نقول لك، ماتش مع الجوج ما عرفتش، ما يمكنش تلعب في هذه الاجواء هذو، ولكن الحمد لله الدراري تقاتلوا، عطينا جهدنا، ما كتبش ناخذوا 3 النقاط. حنا باقيين بالروح، باقي الماتش الثالث، ان شاء الله غنربحوه، والهدف كما كيقول وليد نمشيو ماتش بماتش، و plus important اليوم اننا ما خسرناش. في الاخر كان شوية ديال العياء، ما كنحاولوش نقلبوا على الاعذار، ولكن ما ديك la fraîcheur مشات لينا في الاخر ديال الماتش. dommage كتلعب جزئيات صغار، ولكن الحمد لله، الحمد لله. لكم رجال، هذا درس اخر للفريق الوطني سيكون مفيد جدا في المباراة الثالثة امام زامبيا اللي غتجرى في طقوس مختلفة. لا، الماتش الثالث بعدا غيكون الماتش بالليل، donc غنعطيو كل شيء، غنعطيو كل شيء. حنا لاعبين ماتش ماتش وكنديروا جهدنا، كنتبعوا التعليمات ديال وليد الركراكي حتى هويا، الدراري كيعطيو جهدهم. شنو نقول لك، الكره هي هذه، كره القدم هي هذه. ان شاء الله باقي لنا الماتش الثالث، وكما قلت لك نمشيو step by step. اكيد كنتمنى لكم كل التوفيق. شكرا نايف، نعود اليكم في البلاطو. وكما شفتوا مع الاخوان ما تصنتوا شنو قال نايف اكرد. المهم بالنسبة لشنو قال سايس ال capitaine ديال المنتخب المغربي، فراه قال تقريبا نفس الهضرة، قال يعني كيفاش هاد المنظمين نظموا ماتشات في هاد الوقت هادي، يعني كان من الاحسن يتنظموا بالليل، انا مثلا 6 9 11 الليل ولا شي حاجة بحال ما هكا. المهم بنهار راه لا يمكن ومستحيل تلعب بحال هاد الاجواء هادي. المهم راه مازال جاي واحد الفيديو الاخوان ديال شنو قالوا، راكم عارفين خوتنا الهوكيون على هاد اللعيبة هادي، قال لك المغاربة كانوا كيقولوا في الاول رطوبة ودابا تيقولوا شي حاجة اللي ما كايناش. المهم الفيديو ديالهم راه جاي غيتلاح ان شاء الله مورا هاد الفيديو هذا. دابا شفنا اللعابه هضروا من هاد بالمنظور ديالهم كلاعب. دابا غادي نمشي نشوفوا الجمهور، نشوفوا بعض المؤثرين المغاربة اللي مشاو تما باش تعرفوني بالضبط على اش كنهضروا. تشوف معايا درجه الحرارة والرطوبة فين واصله. تخيل معايا راه كاين اللي سخف في ال terrain، بقاو تيرشوا على عباد الله تما الماء ودوك اللعيبات. نشوفوا شنو قال عادل شاويل في هاد اللعيبة هادي. اللي غيقول شي حاجة négative على الماتش ديال اليوم هو جالس في دارهم، خاصو يجرب يوقف هنا. راه اغلبية اللي كانوا كيشجعوا سخفوا اصلا. ماشي. بنادم جالس كيتفرج قهوة هادو جالسين وسخفان. عزيز على ان اللعابه كيلعبوا الشمس والحرارة اللي كانت اليوم incroyable. لا شو انا تشوقت. فما بالك اللعابه اللي كيلعبوا، اللي كيحرقوا في الدم ديالهم. هاد النتيجة هذه نكملوا بنفس التشجيع ديالنا ونكملوا بنفس الروح ديالنا. شي واحد التبوريشه فيا ما يمكنش والله. عرفتي مع قاعد في ديك الحرنه وديك التيقيخ وتنصور، واو، وداك الماء تنخوي على راسي ما حسيت به حتى دابا. عرفتي واحد التبوريشه فيا كيجي. الله يكون في عوان اللعاب، نعاودها ونعاود اكرر، الله يكون في عوانهم، ما تلوموهمش الاخوان. اللعابه تاعنا تقاتلوا وداروا لي في جهدهم، ما يمكنش ماتش مع الجوج ديال افريقيا. راه انا مراكشي ومدوز stage الاخر ديال الحرارة، ديال la chaleur، ديال الشمس المتشمشه ديال تيقيقت في مراكش. والله العظيم اللي تجي لي انا تتصرفق تتصفعك. اشنو هو؟ كاين فرق بين التصرفيق وبين الصفع. تتصفعك والله العظيم اللي تتوتشك على ركابك بالله. زعما اللعابه ما عندي ما يتسمش، ما خرجنا من داك التعادل نقطة ثمينة هذيك 1-1. والله يشافينا الاخوان. راه ال vlog ان شاء الله راه téléchargé تو، غدا نحطو لكم. نمشيو نتداواو الاخوان، الله يسهل عليكم والعز، الله يحفظكم ليا. واه. واللقطه اللي درت على هذا الفيديو هذه، واللي هي العنوان ديال هذا الفيديو، هي داك المشكل اللي كان وقع مع داك اللاعب ديال الكونغو مع وليد الركراكي. كيفاش ال plan؟ خاصكم تعرفوا واحد اللعيبه، يعني بانه وليد الركراكي حتى هو دار واحد الخطا وقليل اللي قال هاد اللعيبة هذه. نبداو بعدا من الاول، شنو وقع؟ خونا يعني كان طاح في ال terrain وخصو يخرج. يعني فاش كطيح في ال terrain خصك ضروري تخرج عاد تعاود تدخل، يعني تضيعتي بزاف ديال الوقت اللعابه، وهذا القانون هو هذا، خصك تخرج من الخط وتعاود تدخل. هذاك خونا ما بغاش يخرج، قال لهم لا، حيت الا خرج المغاربة يقدروا يزربوا عليهم ويماركيو ولا شي لعبه بحال ما هكا. المهم ومن بعد يعني كانت هذيك الهضرة اللي كانت دارت بينه وبين الركراكي، الركراكي ولا جي نهضر معاك، هو دار لي واحد الحركه، حنا جايين ليها دابا. ولكن اللقطة اللي دارت boum هي اللقطة ديال النصيري فاش كان تابع داك خونا في هذاك couloir. تفرج معايا. بونو صاحبي ما بقى، ما عرفتش انا بونو كيشدني الكواري ولا كيشدني اللعابه. المهم من ورا هاد اللقطة هذه كما قلت لكم صافي سال الماتش وداز يعني ال conférence، وكانوا سولوا وليد الركراكي على هاد اللقطة هذه، قالوا ليه زعما شنو ال plan وشنو وقع، وكانت هذه الردة ديالهم. نمشيو نستنطوا بعدا شنو قال وليد الركراكي ونكملوا الهضرة ديالنا. Nasreddin Nasri, Canal Plus. Je voulais te poser une question par rapport à ce qui s'est passé avec Mbemba. J'ai posé la question à Desabre. Il m'a dit que c'était un match d'hommes. Mais bon, il a un peu esquivé la question. Toi, je sais que tu n'as pas de langue de bois. Tu peux nous dire ce qui s'est passé? Merci. Non, pareil, pareil. Pareil. J'ai rien à dire. On va à gauche, oui. Juste à gauche, oui. Non, mais- Allez-y, monsieur. Non, mais laisse-moi finir quand même. Ah, d'accord. Non, je Il n'y a pas de souci, on va expliquer. Non, je croyais que vous Il n'y a pas avez de souci, ça arrive dans le football. J'ai beaucoup de respect pour Mbemba. À l'arrivée, peut-être c'est l'adrénaline. C'est l'adrénaline qui l'a fait répondre comme ça, mais il n'y a pas de souci. Ce qui est un peu dommage, c'est ce que j'ai dit à mes joueurs. Après, il fallait rester beaucoup plus calme. On n'a pas donné une belle image, ni nous, ni le Congo. Sur ça, il fallait rester calme. C'est le deuxième match. Après, peut-être qu'avec la chaleur, la tension, elle a été un peu élevée. ماتش سهل وكنعرف واحد الماتش اللي تقدر تكون خصكم تكونوا عارفين واحد اللعبة بانه الاخوان داك اللاعب راه كيحترم بزاف وليد الركراكي، يعني كيحترم ديال بصح، وكما قال وليد الركراكي قال راه درجه الحرارة وداك الادرينالين فاش كيكونوا اللاعبه لاعبين، وزاد على ديك الحرارة والرطوبة طلع ليه ال tension، فهمتيني؟ خونا هو يتشربن على وليد الركراكي. ولكن واحد اللقطة اللي خصها ضروري نقولها في هذا الفيديو هذا، هو انه وليد الركراكي حتى هو ما كانش عليه بقى شاد اليد ديال داك خونا. صافي هضرتي معاه بان لك اصلا خونا راه كيبان بحال مشير واحد شوية، صافي خليه يمشي بحالاتو ودوز يعني داكشي هو هذاك. نتصنتوا بعد داك خونا تا هو شنو كان قال. J'ai pas besoin de parler trop, mais le plus important, justice de Dieu. باش يقول لهم خونا الله ياخذ فيكم الحق. Je suis pas parfait, mais quand je suis sur le terrain, je respecte tout le monde. Respect, c'est réciproque. Vous pouvez juste nous raconter juste l'action, s'il vous plaît. Je ne sais pas. Moi, je respecte le coach. Il est grand monsieur. Mais quand il y en a les vidéos, on a coupé les vidéos à la télé. Mais il y en a les vidéos, moi j'ai. J'ai pas besoin de balancer. J'ai pas besoin de balancer. Moi, j'ai pris mon temps de glorifier mon Dieu. Non, mais nous, on veut savoir justement. On sait باش يقول لهم خونا الله ياخذ فيكم الحق. On veut juste savoir ta version. Moi, le plus important, je garde mon silence. C'est mieux. C'est pas bien. Moi, je suis comme ça. Vous connaissez Moi. les réseaux sociaux, on veut calmer les gens. Quand il vous Tout a le salué, monde. Quand il vous a salué, c'est passé quoi? Tout le monde, il connaît Chancel. Je vous connais justement. Moi, je respecte tout le monde. Mais je n'ai pas besoin de tirer quelqu'un. Mais la justice de Dieu, il y en a. باش يقول لهم خونا الله ياخذ فيكم De Dieu. الحق. Parce que moi, quand je joue dans les foot, je joue normal comme tout le monde. Je ne suis pas super joueur. Mais je ne croyais pas cette mot-là, ça va sortir dans le coach, Oui. Mais dans sa bouche. Il a sorti quoi justement? Je ne sais pas. Lui-même va parler. خونا في هاد اللقطه هادي حمقني، قال لهم انا عندي الفيديوهات ديالي، وراه كنا شنو وقع، يعني منين جات هاد الفيديوهات الله اعلم. قال لهم انا عندي الفيديوهات ديالي، ولكن راه من خلال الهضره ديالو الاخوان شنو غيبان لكم؟ بانه كيساوي فيها حيت خاف بطبيعه الحال، خاف لا تنزل عليه تا هو شي عقوبات ما دايراش كما وقع لداك خونا ديال تنزانيا. بغيت نبارطاجي معكم دابا الفيديو ديال الدراري هادو اللي داروا يعني واحد التحليل يعني منطقي شنو دار بيناتهم، يعني هاد احسن فيديو بان ليا اللي كيشرح شنو وقع فيه التفاصيل ديال التفاصيل. Donc voilà الشباب، اليوم غادي نشوفوا السبب الحقيقي علاش ناض ديك المدابزه. Donc شوف، بعدا قبل من المدابزه كانت واحد ال plan، هي la main اللي ما تعطاتش للمغرب. Donc هنايا فين المدرب، مساعد المدرب ناضو كيحتجوا et cetera. بحال قلتي هذا هو الجدر ديال المشكل. Voilà، فهمتي، هنا فين بداو المشاحنات. ثاني حاجه هي باش الحاكم كيقول لذاك مبامبا ولا ما عرفت سميتو، كيقول له خرج، هو ما باغيش يخرج، alors que في la loi ديال الكره خاصو يخرج ويعاود يدخل. على طاح في الارض، اجاو عنده الاسعاف، كون ما جاوش عنده الاسعاف وناض بالزربه، فهمتي، ديك الساعات فهمتي. Et فاش خرج هنايا، فاش دخل الركراكي، الركراكي هو اللي مشى عنده. هنا غادي نشوفوا في اللقطه باش سالا الماتش. فاش سالا الماتش حنا غنشوفوا هذه اللقطه الشباب. هنا الركراكي هو اللي مشى عنده، سلم عليه. شوف هنا دار ليه واحد السلام ناقص، كيقول لي regarde-moi، شوف فيا. ما بغاش. حبس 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 حبس. لا لا، هذه بس. هذه ما Donc تقبلهاش. هنايا كاين جوج ديال les versions الشباب، soit داك مبابا هضر، قال دار الفار وقال زعما هضر على اليد ما كايناش، او لا النسخه اللي خايبه هي قال ليه الفار ما غاتشدو حتى شي حاجه، ما كايناش، فهمتوا؟ Donc هنايا ما عرفت. Voilà الاخوان، فهمتي، هاد جوج الفرضيات اللي عطاو الدراري، فراه حتى انا شخصيا هما اللي كنرشحهم غادي يكونوا يعني هما اللي كاينين. اللعابه شافوا ديك الحركه، قراو واحد الحركه يعني غير اخلاقيه بالنسبه لل coach ديالهم ولد الركراكي، وداك الشيء علاش يعني انفعلوا بهذيك الطريقه. كيقولوا فهمت بحال خسر الهضره ولا طيح شي حاجه من المدرب ديالك، فراه normal، يعني واحد ردة فعل من اللعابه اللي normal. ال coach ديالك شي واحد يعايرو، راه مغاربه هذوك، فهمتيني، راه الدم كيدور والحراره وكذا، هذه راه تقدر تطرا شي حاجه الاخر ديال الاخر. وهادشي كاين اخوان في هذا الفيديو، ما تنساوش تخلوا واحد like، بارطاجيو الفيديو هذا، لو كنتي مازال ما دير subscribe خلينا واحد subscribe، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي.